عطتني عمتي بس لعرفت اني حبلة. عمتي بتحب الكتب، وكأول ولد لازم يتربى أحسن تربية. مش معناتها اللي بيجي من بعده يكونوا بلا مربى، بس أول ولد لازم يكون قدوة للباقيين. وجبت مقابل هالكتاب كتب وكتب لحتى قررت ربي أول ولد بنتي تالا باي ذا بوك. ومسكت الكتاب ومشيت فيه خطوة خطوة، صفحة صفحة، عم طبق التعليمات، ممنوع حيد عنا. حتى لو اجا اخواتها لتالا من بعدها بتضلها هي لازم تتربى باي ذا بوك. وكبرت البنوت، وبين الغلط والصح كنت ارجع للكتب لأعرف كيف بدي اتعامل مع المراحل الصعبة، أهمها مرحلة المراهقة مثل ما بيسموها. هيدا صح، هيدا غلط، هيدا مسموح، هيدا ممنوع، هيدي الهواية فيك تعمليها، هيدي الهواية بلاها. تالا كانت تحب ترسم. أول محاولاتها كانت لتوغيفيل. ما بعرف بوقتها إذا كانت تحب فرنسا. وضلينا هيك ليوم 6/9/2020. كنا قاعدين جمعة حلوة مع العيلة والأصحاب، تالا مع رفقاتها وإخواتها معي. إحساس، شعور ما بعرف شو بيسموه، شي من جوا بهب بيقول لي قومي روحي جيبي تالا. من عوايدنا نضلنا نرحب بالضيف ليوصل على الباب. أنا ضيوفي ضبضبت ولملمت من قدامهم الضيافة وعزمتهم يفلوا. واتصلت، دق مرة، 2، 3، لرد علي رجال صوته ما بنساه، نبرة صوته ما بنساها. رد وقال لي صاحبة هالتليفون واللي معها واقع فيهم السيارة بوادي، لحقوا وتعوا شوفون. لوهلة ما صدقت، لوهلة ما استوعبت. يمكن دماغنا بيحمينا بهيك لحظات. عملنا اتصالاتنا وطرنا لاستدلينا على المطرح. لو وصلنا كان الصليب الأحمر قبلنا والعالم مجمعة والجثث على الأرض. نزلت قبل ما توقف السيارة، عم فتش عتالة، عم صرخ بلا ما أعرف شو كنت عم بقول. عم شوف ناس بس ما عم شوف وجوه. لا دلوني وينها. صوتها عيطلي، أنين وجعها كان كتير قوي. عرفت بلحظتها إنه في حالات وفاة، وإنه الحادث كتير قوي، وإنه بنتي عايشة بس وضعها خطر. انطلب منا ننقلها بسيارتنا عقرب مستشفى ليقدر الصليب الأحمر مشكور يسعى في الباقيين. عطيت إخواتها لما بعرف مين وطرنا من جديد. طار بيا من جديد، هالمرة راسها بين إيدي، دم عم ينزل من وين ما كان. عم بحاول خليها واعية، خبط لها على وجهها بلا ما وجعها. اللي بتذكره رشفت ايدي تحت راسها. وصلنا كأنه دهر
مرق. الفحوصات بيّنت نزيف قوي بالراس، كسور بالضلوع، جروحات وين ما كان، نتيجة السيارة اللي انقلبت من راس الجبل على كعب الوادي. تالا خسرت رفيقين لإلها، واحد منهم اللي عم بيسوق يمكن بسبب السرعة، ما في إنارة على الطريق، كفى بالوادي شاف ضوء من بعيد، افتكروا الطريق. رحلة العلاج كانت طويلة، نسيت ارجع فيها للكتاب. وتالا نسيت كتير أشياء، نسيت كيف ترسم. بنفس السنة وبآخرها كان عندها تقدم امتحانات الباك فرنسي. نحن بهيدا الوقت كنا عم نعلمها كيف ترجع تكتب اسمها، مثل ولد عمره 3 سنين، كيف ترسم تفاحة وتلون جواتها، كيف تميز بين الألوان، كيف تقوي ذاكرتها. قضي معها ليالي عم تهلوس وامشي معها بهلوساتها وتعلم منها كيف تقوي ايديها، تقوي اجريها، وتحت اجريها بالمستشفى كنت عم بصلي وادعي ترجع تفيق وتعرفني ويرجع في الزمن، وما ربيها لتكون قدوة لحدا، ما ميزها عن اخواتها يلي قصرت يمكن معهم بهالفترة، وما ميزهم عنا من الأساس. تالا اليوم هون بفرنسا، مطرح التوغيفيل، تحديداً هون بمونبولييه، جامعة بول فاليري، 3 سنة جامعة، وعم تحضر للماسترز بنيورو سايكولوجي. قررت هيدا الاختصاص لتفهم شو صار معها براسها وتقدر تساعد الناس على هيدا الأساس. تالا رجعت ترسم، هول شوي من رسماتها. وترسم كمان صفحات حياتها وتعلمني لإلي معها. أما أنا فللكتاب يلي عطتني يا عمتي يلي بتحب الكتب، رجعت صفحاته بيضة، كتبت فيه التجارب يلي قطعت فيها وتعلمت منها، ويلي بعدني عم بقطع فيها واتعلم منها من كيسي مثل ما بيقولوا، بلا ما تكون باي ذا بوك من أول وجديد. شكراً.